النهار. الحصان يجري في الحقل ويأكل العشب الطازج. الفرس ينام تحت الشجرة ويراقب الطفولة. الأرنب يجري ويلعب مع الأسماك في النهر. الطفل يلعب في الغابة. وصديقتها ندى ذهبا إلى الغابة صباحا. الأشجار طويلة والأوراق تتحرك مع الريح. ندى ترى سنجابا يجمع الحبة وتشجع مريم على المراقبة. الأصدقاء يسمعون الطيور ويتعلمون أن الطبيعة حية. القرد وصانع الفخار. يحكى أن قردا رأى صانع الفخار يعجن الطين ويصنع منه أواني قارية جميلة. كان صانع الفخار يضع الأواني في الفرن لتكون قوية صلبة ولا تنكسر بسهولة. سعدي وفوزي في فناء المدرسة. خطف فوزي من بعض الأطفال دمى لفيل وفأر وفراشة وزرافة فحزن التلاميذ كثيرا بينما وقف سعدي شقيق فوزي الأصغر منه بخجل من تصرفات أخيه. الفراشات والنهار. الفراشات تحلق فوق الأزهار وتسمو في الهواء. الأزهار ملونة وتبدو ساحرة وجميلة. الطفل يرى الفراشات ويسعد مع أخيه وأخته. الأم تصور الطفل وتري أن الطبيعة جميلة. واللام والميم والنون. ولد يحبه الناس لأدبه ولسانه الذي لا ينطق إلا بكل جميل كما أنه يهدي لعبه لكل من يطلبها منه جاهدا. ولسان حيّن الظلام على الصحراء الواسعة. خرج حاتم من خيمته يراقب غروب الشمس. أشعل حاتم النار في مكان مرتفع. الغراب الأبيض. يؤتى أن غرابا بنى عشا فوق شجرة في مزرعة من مزارع القرية. الطفل والحيوانات. عرف الطفل يزور المزرعة ويرى الحصان والفرس. الأرنب يجري ويلعب مع الطفل ويسعد
معه الطفل يشاهد البقرة ويحب أن يطعمها الحية والغراب. يحكى أن غرابا كان له عش في جبل مرتفع. عاش الغراب زمانا في عشه سعيدا مع فراخه كرم حاتم. الرجل أنا مزمفر أريد غيابتك فرد حاتم غاضبا وهل تظن أن بيتي مفتوح كل المسافرين؟ تقول يوم ثلاثة رطر فقير يستريح بجانب حائط بين منزل النجم ساطع في السماء القمر وجميلة الليل هادي وصافي. شجرة كبيرة وخضراء اللسان ملونة وجميلة. فراشة تطير في الهواء خضر وهادي. ماء نقي وصافي. سمك تسبح في البحر. البحر الزرق الهادي الماء النقي وصاف الأسماك وتسبح في بحر. الطير يغني في الشجرة. القط يلعب مع الأخ. الفيل يمشي في بطن ويأكل العشب.